اهلا وسهلا ومرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله ويصبحكم بالربح. اكسبريس من نوع الرفيع. من نوع. زينة الله يبارك، l'alliage فيها موتور، قال لكم موتور والباطه، قال لكم الموتور والباطه خير ربي، اللهم صل على الحبيب. داير لها قال لكم حاط لها boîte تاع la casse وراني رايح الموتور ما تقلقوش. صالوها ثاني زين ما شاء الله. اكسبريس زينة مليحة، هاي مفرشه امورها كاع واضحة، مفرشه راه d'origine تفرش تاعها، رشاوه هنا ما كانش. هاي numéro ها ثاني قال لكم زين، راه تحت ال coussin يجي تاع ال nouveau، هذه راه في ال nouveau مش في l'ancien هذه. نروحوا من هناك. كريسه زينة الله يبارك، اكسبريس تاع خدمة، قال لكم الموتور تاعها قطرة زيت ما ينقصهاش، والباطه محطوط سبيقه. فيها ال هي ال برك ال. ما كانش. قال لكم فيها ال سبيقه فقط. هاي هات لي رقمها تقول لي. 07. 07. 77. 77. 52. 52. 16. 16. 59. 59. كو عطاها قال لكم بال garantie. ال numéro تاعي راه يجي هنا تاع ال nouveau يجي هنا، والفراش هذا وين راك تشوف فيه، هذا راه d'origine، هذا اللي راك تشوف فيه هذا d'origine تاعه، راه مش مخدوم سكاي ولا. قال لك موتورها والباطه وال suspension ما تخلط والو، ال série تاع عروض وراها في الجلفه يبيع سوارده، قال لكم راني نبيع فيها سوارده. هاي خيرات الله يبارك، نظيف نظيف يبيع روحه نظيف، قال لكم ما نستناش الشيري هو المهيون هذاك الله يعاون. قال لك البارح عطاوني 75. هاي قال لكم البارح عطاو لي 75 مليون، هذا مولاها قال راها في 98 في ال nouveau. اللي يحب يعيط له عليها مرحبا به، اللي يشوف فيها سومتها وتساعدوا وعدوا خدمتها مرحبا به، راهي فيها محرك un neuf simple. والسلام عليكم.